كفريني مشان ما تكفريني اكثر من هيك. علاج. شوفي لا تكفريني. لا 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 سلمى، لا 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 لا. والله هدول مشغالين فيها ضرب. هدول اللي الفيديو اللي عملناه عنهم كانوا عم يضربوا بعض، وهلا عم يضربوا بعض. هدول كل مرة بيضربوا بعض، والله متفوقين على قسم ونصيب. ايه حيدي رجلك. لا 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 صبري بس. واحد. تمام تمام، اهدي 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 اهدي. انا دائما اقدر انه نحن كثير عم نفهم شو عم يصير. في عليكي. اهدي. صور بلا تصوير بلا زبدة، ابعد عني. اهدي جولي. روح انقلعي ولا. اهدي. اوه okay، هالمنظر. فيني اتخيل شو في وراها لهالكلمة. هالمنظر. شو هاد؟ جولي بس خلص. لا خلص. لا حد يسب. اهدي. ليش تقوم تضرب؟ جولي. طبيعي اني عم افهم او عم اتكهن بنسبة ثقة كتير كبيرة انه شو هيدي عم تحكي. تهجم. عيدي، ليش عيدي. تتهجم؟ انت مو جولي. شو عم تحكي؟ سلمى سلمى دركي. شو عم تحكي انت؟ خلص خلص. سلمى هديها. تضربني. تاج راسك، تاج راسك. آية. آية خلص. آية آية قولي شيء. آية. بس سكتت. والله لربيكم، والله لا اربيكم، والله بس لا مد ايدها، ما مد ايدها وتوصلش اكثر من هيك، ترى بطعنها، ترى بفرقش عندي شيء. يز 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 هدي اعصابك. wow wow، شو هاد يا زلمة؟ شو هاد؟ هذا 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 ها ما تعرف تطلع الكلمة تطلع معي. هدول تتر ومغول. شو هالحركات هيدي؟ البشر ما بيساووا هيك. يا ماما يا بابا، علي انا واحدة. اسمعوا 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 اسمعوا. ده تضربني بكسر ايدها، ماشي؟ هاد صوت بنت؟ wow، شو هاد؟ هاد صوت امرأة عمرها 80 سنة، معظم حياتها مقضيته بالتدخين. قديش طايرها بالفيلا، بكفي بكفي. على ايش بنفكر جيب لها حالها؟ مايك، مايك، جيب لها مايك. فوق مثل الارانب بيجي. يا وبتتذكروا اول ما دخلوهم على البرنامج شو حكوا لهم؟ انتم بتمثلوا بلدانكم. انا ما بعرف صراحة هيدي او اي واحد منهم من اي بلد، ولكن هدول لك حتى نفسهم ما بيمثلوا، هدول بيمثلوا التتر والمغول. تخيل اهلهم لهدول عم يشوفوا هدول الفيديوهات. تخيل مثلا اهل لهيدي البنت، oh yeah that's my girl، yeah هيدي هي typical، ما بعرف شو اسمها، typical تصرفات، يعني نحن ما فينا نسيطر عليها لنشوف هدول كيف بيقدروا يسيطروا عليها، ولا رح يكونوا انه oh my God شو عم يصير، هيدي بنتنا. I don't know، والله غريب جدا.